سيدي، شد شد صف. اسمع يا زين، راح تمشي. ساعة لاباس شنو امورك؟ قال لك دورك. اسمع خويا، ايمو غاديك tenue بالسير. قرب كريم، قرب، عمل دورة كريم، قربوا بعدين زهير هاي. هاي بركه، بركه، عزيز عزيز، سامحوني عزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. نحب الحدود ان الشعب التونسي تتوسع توسيع. نحب نكرموا سي يا ليلى، غلطوك غلطوني. سفيان خلف توا ça fait 10 ans اللي مشى بحذانا. سفيان معناتها من الجوارات اللي بالحق ما ينجمش يتعدى inaperçu في ال handball في تونس. سفيان من الملاعبيه اللي مش كان يمركي البطولات، معناتها فيه فرجه، حتى تتفرج فيه تتمتع به. سفيان مانيش باش نتكلم عليه برشا، حتى ال carrière نتاعو في l'équipe nationale في الجزائر معناتها ضيعها على خاطر ستاد تونسي. كانوا الجزائريين ما يعيطولوش l'équipe nationale على خاطر يلعب في club tunisien. هو مش بالحق، الجزائرية غلطوا، خاطر بعد هما هزينا 5 championnats d'Afrique وعملنا participation Jeux olympiques وعملنا quatrième mondial، ولهذا الجزائرية غلطين. سفيان اخلاق وخلق. طبعا ما هذا c'est la moindre des choses اللي باش نقدموها له اليوم، وان شاء الله تتكرر مع باقي الجوالات الكل اللي عطاهم ال Stade Tunisien، وان شاء الله ديما ملمومين هكا. احنا الغاية نتاعنا في الاخر معناتها كيفاش ولاد الجمعية يبقاو ديما en contact مع بعض. شوف قداش من génération في الستاد ما شاء الله موجودين هنا. c'est une occasion باش الناس تقعد بعلاقة بالجمعيه نتاعها وتكون متعلقه بالجمعيه نتاعها، واللي نجم يعاون مرحبا. ومشكورين على الحضور الناس الكل. حبيت نزيد كلمة بالنسبة لسفيان. احنا برنامج نتاع التكريم، فما عندنا برشا جوارات من الاستاد معناها خلاو بصمتهم. بقى جيد سفيان في الفترة هذه حبينا نستغلوه، ما يمشيش في البال كونه معناها سفيان déjà خو ولد استاد قبل ما عدى فيها 8 سنين، وهذه خاطر جات فترة معناها غدوه مروح، فهمت؟ ان شاء الله بقدره ربي كل 15 jours نعملوا تكريم للقدماء نتاع الاستاد الكل. ان شاء الله ان شاء الله. خويا مرحبا بك في نضيفوا بخصوص سفيان، ساعة قبل كل شيء، في كل لمة نترجاكم تكرموا واحد كيما عبد الرزاق بن شعبان، اللي كبار صغار لا كرموه حتى moralement، حتى بالكلمه. لا صحيح. ذاك البو تاع الملعب التونسي من اللي كانت بطحه ويعرفوا. اليوم الغدوه، ce qui fait تكريمه يبقى مستمر على امتداد. والله بالحق déjà في الافراح والمصدين نلقاو كانت سي بن شعبان، والله العظيم. باش نرجع لسي سفيان، اللي ما يعرفش كون انا recruté سفيان هو ساقه في الجبيرة من فوق اللوطه، فهمنا؟ وقت احنا المصارى باش نكسروه، باش يمكن نزلوا finale contre الجزائر بلاش بيه هو، sinon راه ça aurait été autrement. معناتها هذا c'était 94، اول واحد ريتو عبد الستار العنابي الله يرحمه، كان سبب هو والعبد لله ومعنا الهادي المغلي مع سي عشاب وقتها وخديناه. المشكل مش كونه سي سفيان كان من 50%، راه وقت تحط ال feuille de match قدامك 15 ماركيهم هو من 30. المشكل كونه عانى برشا في الملعب التونسي وقعد فيه. اللي ما يعرفش المعاناة، اللي ما شدش المسؤولية معاه، ما يعرفش شنو اللي عانى. ما ماركيناش. والحمد لله كونه كان في قيمة ثابتة في الاخلاق وفي الخلق وفي الكورة وفي ال terrain والبرة من ال terrain. الحمد لله. نرجع له، هذا ما يماركي هو 15 كان بال fin de quart تاع سي حبوبي، الساعة حبوبي المفروض اللي blocage permanent تاع سي هشام، اللي passe تاع سامي، وال contre-attaque تاع الصخيري، تحبوش اكثر من هكا؟ لا وحدي كور، انا من قبل ديما نغور وحدي، انا ماني عمد حد. كل شيء. سي قبيل، قدم سي نور الدين اللي ما يعرفوش. هذا سي نور الدين العقربي، هو ال président des anciens handballeurs في الجمعية اريانا، هو رئيس الجامعة التونسية لقدماء كره اليد. هو drapeau تونس واسم سيادتك الكامل. يعطيك الصحة. برافو عليك. يعطيك الصحة. سي محمد الجيش معاهم، تفضل سي محمد. ال maillot du Stade Tunisien. نور بلاي 14 كالعادة. لا لا، 14 لا محالة. دور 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 دور. C'est la moindre des choses لازم نعملوها. Bon سفيان، انت مو باش يعمل كاميرا مش واحد. خلي يتكلم هو. قبل شيء، très ému l'événement اللي عملته لي، يعطيكم الصحة. حبيت نقول حاجة برك اللي هي انا عملت une carrière de 17 17 سنة en senior et 9 ans au Stade Tunisien. Et cette année, j'ai pas regretté. À aucun moment, j'ai pas regretté معناها le passage نتاعي في Stade Tunisien. Et puis حاجة المهمة، mis à part ال carrière نتاعي، j'ai connu beaucoup de gens وناس طيبة وناس vraiment extraordinaires et j'ai toujours donné معناها comme exemple الناس اللي عرفتهم هنا في Stade Tunisien، في l'entourage نتاع le sport، نتاع ال hand spécialement. Donc c'est pour ça que انا قاعد ديما معناها نتفكر الايامات هذوما اللي عديتهم هنا في تونس، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله il y aura d'autres occasions، ان شاء الله نعاود نرجع لهنا وان شاء الله نحتفلوا avec les anciens اللي ما جاوش اليوم، اللي توحشهم زاده كيف كيف توحشتهم، كيما شوية الحبوبي وش اسمه حدا سلاح بالباس. هذه دورة مركة تو غادي. يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة، très très ému، je vous remercie. بربي سفيان، جبريت avant Jésus-Christ. حصة حلوه. شكون يحب يقول حاجة؟ شكون مازال يحب يقول حاجة؟ تو تلعبوا شعبان. قبل الكلية قلت له كوننا وليداتنا تربينا تربيه مع 99%، فماش واحد واحد، وكلهم الاجيال اللي تعداوا عليا ما شاء الله، التربية والاخلاق. وتو نفتخر وسعيد جدا اللي ولاو تبارك الله مسؤولين تو. وهذا قبليك نصح joueur الكبار، قلت له لازم تكون مسؤول وتمشي في الطريق اللي كنا فيه قبل، معناتها انضباط في العمل، الجد زاد في القراءة، الاخلاقيات هذيك اللي تجيب النتائج بقدره الله 100%. معناتها اخلاقيات، تربيه، عمل. معناتها ننصح الكبار باش يربيوا ولا يجي واحد ولا اثنين من المسؤولين، تبارك الله عندنا برشا بقدره الله يجيوا مسؤولين في الستاد، معناتها يلحوا على الاخلاقيات قبل كل شيء، هذاك اللي يجيب النتائج. وانا كما قلت لك سعيد جدا معناتها بالاولاد، معناتها قبل وتو. تعاون جمعي موجودة، وبالظروف اللي قاعدة تمر بها الملعب التونسي نحاولوا نعاونوها كل واحد، حتى بالاحاطة بالوقوف نتاعو، كل واحد يجي مرحبا به. راهو كنا نلموا شمل ونحبوا العباد الكل تجي، الوليدات كلها. الجمعية راهي نضافت من الصغير للكبير، راهم جمعية نضافت نضافت باتم معنى الكلمة. وليدات صغار قاعدة تكور، وليدات صغار قاعدة تلعب، معناتها الناس اطار قاعد شدتها الاولاد الكل معناتها نضاف. ماذا بينا كلكم تجيوا معنا وتقفوا، مرحبا بكم في كل وقت، في كل وقت مرحبا بكم. بارك الله فيك. ويعطيكم الصحة. حتى كوننا عباد هذا يعترفوا بالجميل، هذا صفة ممتازة جدا، يعترفوا بالجميل. يعطيك الصحة. هذا كل من عند les anciens. اللجان نتاعنا ان شاء الله يعملوا. الله فيك. شكرا للاعانه، شكرا. طيب حاجات ممتازة. ذاك التكريم ورمزي ابو الكل. حتى رمزي. انا joueur من قبل كركار. تو باش نلعبوا un petit match الاولاد، باش نلعبوا un petit match 2 fois 15، ماهيش نطولوا برشا. من بعد عندنا petite réception ان شاء الله على خاطر سفيان، ناكلوا حوايج والناس الكل. OK سيدي. عزيز يا تريفي، يا تريفي، يا عليك تريفي. سيد.